وقوله وإنه لا يسمع قراءة الإمام يدل على أن الإمام قراءته تسمع من خارج المسجد، وأن القراءة القراءة الجهرية لا بأس بها، إن ما أذن الله لنبي لشيء، ما أذن لنبي حسن الصوت يجهر بالقرآن يتغنى بالقرآن يجهر به، أي يجهر بصوته. وقوله يجهر به، كان أبو بكر رضي الله عنه يجهر حتى يسمع الناس قراءته فيتقصف الناس عليه منها هنا ومنها هنا يستمعون، وكان يقرأ ويبكي. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ ويجهر بمكة، والمشركون يسبون القرآن، يسبون الله، يسبون النبي صلى الله عليه وسلم، فأنزل الله ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا، فإنما نهاه عن الجهر الذي هو دعوة والذي هو مرغب فيه لمن استطاع ذلك، لأن المشركين حصل منهم أذى، فصارت المفسدة أربى من المصلحة، من مصلحة الجهر، فنهي عن الجهر الذي يسمعهم، وأمر بالجهر الذي يكون فيه دون ذلك في الصلاة الجهرية، حتى لا يؤدي ذلك إلى سب الله. وهكذا كان المسلمون يسبون المشركين، فالمشركون يسبون الله. قال الله عز وجل لا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم، فنهوا عن سبهم لأنه يؤدي ذلك إلى سب الله. فالوسائل التي تؤدي إلى غايات محرمة وجب اجتنابها. ومما يدل على شرعية الجهر بالقراءة في الصلاة حتى يسمع من خارج المسجد قصة جبير بن مطعم، قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم بالطور إلى قوله أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون، قال إن كاد قلبي ليطير من بين جنبي، هذا وهو مشرك. فصارت تلك التلاوة دعوة لجبير رضي الله عنه فأسلم، لأنهم عرب أقحاح يفهمون كلام الله، يفهمون القرآن ويعرفون بلاغته وعظمته. وإنما الذين لم يسلموا منهم خذلوا، وإلا فما أحد منهم يعارض في أن هذا لا يستطيعه البشر، كلهم موقنون أو عارفون أن هذا ليس من كلام البشر إلا من عاند. ويدل على ذلك أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يجهر فيسمعه أصحابه ولم تكن هناك مكبرات صوت. وسائر الأئمة ما يدل على رفع الصوت. وقرأ قاف في خطبة الجمعة، خطب بها في الجمعة وحفظها من هو بجوار المسجد من الناس من في رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يخطب بها. فلا محظور شرعي من رفع الصوت بالتلاوة ما لم يشق على القارئ، إن كان يستريح في ذلك ويرفع صوته بما لا مشق عليه بصوت حسن، فإنه يدخل تحت الحديث المذكور ما أذن الله أي ما استمع، وأذنت لربها أي استمعت وأطاعت.
ما أذن الله لشيء، ما أذن لنبي حسن الصوت يجهر بالقرآن يتغنى به، أو يتغنى بالقرآن يجهر به، هذا وهذا. وقوله إنه ليسمع قراءة الإمام دليل على الإنصات. أما من كان في الصلاة يعني متابعا فواجب عليه ذلك. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون، هذا في حق من كان في الصلاة يستمع قراءة إمامه. وأما من كان خارج ذلك فلا بأس أن ينصت، أن يسمع ويستفيد وينصت، وليس واجبا عليه. وقرأ النبي صلى الله عليه وسلم بالنجم وسجد، وسمعت قريش، سمعت قراءته فسجدوا قبل أن يسلموا. فتلاوة القرآن دعوة. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. ومن أحسن قولا من دعا إلى الله ادعو إلى سبيل ربك، قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، فهذا من السبيل المشروع في الدعوة. ما هناك مانع أن يصلي يجهر بصوته يسمع من خارج المسجد. إن كان هناك مكبر أصوات لا مانع في ذلك، أيضا لا مانع من ذلك. وإن لم تكن فمن باب أولى لإسماع المصلين ومن يسمع. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يجهر في الدعوة ويرفع صوته لإسماع الناس. استنصت الناس يا جرير، وخطب ورفع صوته قال: فلو أن أحدا، حارث بن النعمان أو راوي الحديث، لو أن أحدا بالسوق لسمعه، وهو يقول: أنذرتكم النار. رفع صوته. وخطب بمنى والناس كثير فرفع صوته على بعيره لإسماع الناس، مع علوه على البعير على ناقته، لأنه لم يكن على ذكر، على الناقة، على ناقته أيضا رفع صوته حتى سمع الناس كلامه. وأقل تقدير في الحجاج آنذاك مع النبي صلى الله عليه وسلم عند الفقهاء عند العلماء نحو 10,000، ومنهم من يقول أكثر. وأسمعهم النبي صلى الله عليه وسلم تلك الخطبة العظيمة، أولا ببركة من الله إذ أسمع الناس كلامه مع كثرتهم وبعدهم. ثانيا النبي صلى الله عليه وسلم رفع صوته، وكان إذا خطب على صوته واشتد غضبه كأنه منذر جيش يقول صبحكم ومساكم، ولا سيما عند احتياج الناس لذلك إلى أن يسمعهم، حتى يسمعهم التذكير، فإن الذكرى تنفع المؤمنين، وشرعت صلاة الجمعة إلا للتذكير، فاسعوا إلى ذكر الله. فسواء في ذلك الخطبة أو المحاضرة أو الصلاة أو الدرس، إذا استطاع أن يكون ذلك في مكبر صوت يسمع الناس، لا محظور، ما في معنى شرعا. وقد يورد على ذلك أنه يوجد مرضى ويوجد من يصلي في البيت تأخر عن الوقت، من بعض من تأخر والوقت لا يزال باقيا، ويوجد إنسان يريد أن يذكر الله في بيته لعذر من الأعذار فيشغله الصوت
يقال هذا الحقيقة أنه ليس بمشغلة، يعني كونه يشغله ذلك، ولكن إذا حصل مثل ذلك حصل منه ضرر اجتنب الضرر بحسبه. أما تعميم النهي عن ذلك فإن الغربيين الذين عمموا النهي عن ذلك ما عمموه في الأغاني، عمموه في الأذان وفي الصلاة، فالمسجد لا يتجاوز الأذان منه خارج المسجد الأذان فيه، والصلاة لا تتجاوز خارج المسجد، ومر جنب مرقص. وبعض الذين يمشون في سياراتهم يمشي وقد قلب الشارع بأصوات المغنين. وهكذا إذا حصل هناك مرقص ولا حصل كذا تمتلئ الأصوات، والكنائس أيضا مزعجة الأصوات منها بدون نهي. فالباطل ممكن والحق مهضوم مكبوت في كثير من الأحوال، لا سيما عند الكفار.